عمي سوت بيهم، ترى دمرتهم، ترى لعبت نفسهم والله. حق لك، ترى حطمتهم. شوف شوف فاز، اقرا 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 اقرا. شوف من هذا وتعلم، ما يكمبر ما يكمبر، ما بد ما يكمبر. باوع، اتعلم اتعلم، ادرس ادرس بازوكا، ادرس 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 حبيبي ادرس. انا ما اكمبر بالحشيش، انا ما ظل قاعد. تحياتي اللي يتابعني وتحياتي البازوكا. هلا والله شباب، شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامه. طبعا اليوم رجعنا لكم مقطع فيديو جديد ان شاء الله، وحبيت اشوفكم هذا السكريبت اللي اصلا هو كان مال لعبه الكود 16، حاليا شغلته على الكود 17 اللي هي ال Cold War. طيب يا شباب، ما اطلع لكم السالفة. طبعا مواصفات السكريبت راح تحصلوها بالوصف، مواصفات السكريبت يعني ال aimbot، طريقه القائد، ثبات، كل المواصفات بهذا السكريبت راح تحصلوها بالوصف. هو السكريبت غير مجاني، بس شوفوا المواصفات، اذا عجبتك المواصفات تقدر تتواصل وياه عن الواتساب وتقدر تحصل على السكريبت. طبعا هذا السكريبت اللي كنا نحدثه على لعبه الكود 16 اللي هي ال Modern، كنا نحدثه على كل update ينزل نحدثه. طبعا هسه حاليا اكو update اللي هو السكريبت على الكود اللي على الكود 16 اللي هو صار هسه التحديث 1.31. طيب يا شباب، لهنا وصلنا نهاية المقدمة، راح اخليكم الفيديو تشوفون ال aim assist، وانا اركز على ال aim assist بهذا المقطع فيديو، وطبعا انا هواي اركز على ال aim assist بالمقاطع الفيديو اللي انزلها gameplay. طيب يا شباب، لهنا نوصل نهاية هاي المقدمة، اتمنى من عندك تشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيهات وتخلي like لهذا الفيديو، ومشاهدة ممتعة. اي من تنام بالحشيش وتفرفر وتصير فلاح، هاي مو كمبره، بس بازوكي بس يقعد كمبره. انا فرفر بالهاي وانام بالحشيش، اهنيك عمي بالطول بالعرض. طبعا ارجع عمي ارجع ارجع، انا مو بازوكي عمي ارجع. هاي شنو انقطع الاتصال عمي؟ عمي مو server يعني. ابلع بالطول وبالعروض وبالخير. عمي انقطع الاتصال عمي. عمي مو يم ال server، انا ال server عمي. شو اسوي لك انا؟ بالنسبة لي شو اسوي لك؟ أمة محمد كلها عليه. شوف هذا واحد وراي واحد هنا، راح اسوي سالفة، هذا واحد قدامك، واحد طفر، واحد قعد، واحد طار، واحد يقول لكم ايش رقبته ايش صار فيه. واحد طار، واحد شعوط، واحد لا. عمي ليش هيجي؟ عمي ليش هيجي؟ وزارة. لا يا ال rifle، لا يا ال rifle، والله ما تقدر لي، والله ما تقدر لي. صار عندي قطع اتصال. بس كام تشلبت؟ ايش بيك؟ رجعت؟ هذا UAV. بحط القرنيت شي مرة ما ادري وين من تلع فرجين. ترمي على الباب ما يدخل. عمي وينكم انتو؟ شنو بس انا العب؟ بعيد والله ما ادري وين. تعال على بختي وبختك يابا، عشمني بيه وغدر بيا. هو مين ده؟ حببني فيه وسابني يابا. عمي اتدرب اتدرب. سوت فيهم ترى دمرتهم، ترى لعبت نفسهم والله، حق لك ترى حطمتهم. شوف شوف باز، اقرا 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 اقرا، شوف من هذا وتعلم. ما يكمبر ما يكمبر ما بد ما يكمبر، باوع اتعلم اتعلم، ادرس ادرس بازوكا، ادرس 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 حبيبي ادرس. انا ما اكمبر بالحشيش، انا ما ظل قاعد. تحياتي اللي يتابعني وتحياتي البازوكا.